ريحة الموت والغمولية كانت كتخرج من ديك الفتحة الضيقة في الجبل. الركابي بغاو يتفشلوا علينا، ولكن ياسين شاد فيه الطمع كثر وزاد دخل بلا ما يديها فيا. في عوض ما نمشيو للكوميسارية ولا نعلمو السلطات، طمع عما عينين ديال ياسين. قنعني نمشيو بوحدنا بالليل باش حتى حد ما يقسم معنا داك الرزق. هزيت الموتور ديالي وهزيت الفلاشات وتوكلنا على الله. وكانت هذه اكبر غلطه درناها في حياتنا. وصلنا لواحد البلاصة مقطوعة في الغابة، البرد كان كيدخل مع العظام ديالنا، الهدوء تما كان مرعب بزاف، وحتى من الصوت ديال الطيور ما كناش كنسمعوه. بقينا تابعين ديك الخريطة حتى وقفنا قدام واحد الفتحة ضيقه في الجبل، كانت مغطيه بالربيع وبالشجر يابس. شعلنا الضوء ودخلنا للغار. كان كيهبط داك الضو شوية من تحت الحيط، والحيط ديالو كان بارد بزاف بحال الثلج. كل ما زدنا دخلنا الضو ديال التليفونات كيبدا يتضاعف بلا حتى سبب.